البطاطا الحرة واحدة من المقبلات اللبنانية الكتير مشهورة. اليوم رح نشوف كيف نعملها والأسرار الصغيرة اللي نحن بدنا إياها لحتى تطلع أطيب بطاطا حرة ممكن تضايقينا. خلينا نبلش. للبطاطا كتير مهم نعرف ننقي نوع البطاطا لهالوصفة. البطاطا لازم تكون واكسي أو مشمعة، وفي عنا نوعين، يا الرفت يا الأقرية اللي ممكن نقدر نستعملهم. منبلش نقشر بالبطاطا. نقص البطاطا تقريبا ترانشيت على سماكة سنتي على الشكل التالي. نرجع كمان بالطول على سماكة سنتي، نبرمهم بهذا الشكل. كمان بنبعد سنتي، وهيك بنقرب قد ما فينا على مكعبات سنتي بسنتي بلا ما نهدر البطاطا. حرارة الزيت على 150. بنزيد البطاطا اللي قصيناها بهذا الشكل. بهالوقت 5 حصوص من الثوم، بنقص ميلتين شدة صغيرة لتقشر معنا بسهولة. قصة بالنص بهذا الشكل. بنبلش نبرم. من بعد تقريبا ربع ساعة بس شوفوا هالبطاطين بنخليهم على جنب لحتى يصفوا من الزيت. بنحط مقلاية على النار تقريبا ملعقتين من زيت الزيتون. بنزيد على الزيت 5 توم يلي فرمناهم. ومن بعدها بنحط ملعقة من الشطة الحمراء المفضلة عنا. وإذا ما بتعرفوا تعملوا الشطة المنزلية بصوا على اللينك بأعلى الفيديو لحتى تعرفوا كيف. بنشيلها شوي عن النار، بنحرق فيها. من بعدها بنزيد عصر حامضة كاملة بهيدا الشكل. ومن بعد 30 ثانية على نار قوية بتبلشوا تشموا كل هالروايح اللي بتجنن. بنزيد البطاطا المقلية تبعنا بهيدا الشكل. بنبلش نخلط فيها، نحركها شوي صغيرة تقريبا. بنخليها دقيقتين على النار. بنروح على الكزبرة، بنلفهم كمان مثل السيجار بهيدا الشكل. بعدين فرم ناعم. بنزيد على البطاطا الحرة مثل ما هي بهيدا الشكل. نحرك وبس. شوفوا هالألوان يلي عنا، وما بتصدقوا الريحة يلي عنا هلأ بالمطبخ. بس شوفوا لي ألوان هالبطاطا الحرة. إذا معقول تقدروا تعملوا أو تاكلوا مثلها بشي مطعم. بنزيد شوي من برش الحامض فوقها كلها بس لحتى تعطيها هالفريشنس. ومن بعدها شوي من الكزبرة، كمان شوي من الملح، شوي من البهار. بس شوفوا لي هيدا الطبق إذا مش خرج يكون على كل طاولة نقعد عليه.